ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. طبعا كلنا شفنا الفيديو بتاع القطه اللي كانت بتتعذب، وقد ايه كلنا اتأثرنا منه. لكن الغريب في الموضوع ان الفيديو ده اتنشر من 2015 وتم اعادة نشره في 2020. لكن ايه اللي طلعه دلوقتي؟ كل ده نعرفه في الفيديو ده. كملوا الفيديو للنهايه، وما تنسوش لو اول مره تشوفوني تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، ويا ريت تدعموني بلايك. اللايك بيفرق معايا. اول ما الفيديو اتنشر مصر صرحت ان الفيديو ده مش متصور من عندها، وان المصورين دول مش من مصر. بعد كده المغرب طلعت وقالت ان الفيديو ده مش من عندها، خصوصا مدينة طنجة، وقالوا ان الفيديو ده مش من عندهم، وان الفيديو ده مش من عندهم، ومن حد من بره هو اللي مصوره. بعد كده اكتشفنا ان الفيديو ده يعني تم نشره من 2015 تبع CNN، واكدوا ان الفيديو ده كان من 2015، وان 3 بنات هما اللي كانوا قايمين باللي حصل بالفيديو ده، اللي طبعا كلنا شفناه. انا مش هقدر اعرض لكم الفيديو بسبب المناظر اللي فيه، ويعني انا ما قدرتش ان انا وانا بشوفه ان انا اكمل الفيديو للنهايه. يعني بجد منظر صعب. ازاي يعني بنت يجي لها قلب تعمل كده؟ انا عن نفسي انا ما بحبش القطط، ولا بحب ان انا اشوفهم، وبخاف منهم. لكن المنظر صعب. ازاي يعني؟ حتى لو انت ما بتحبيهاش، انا ما بحبهاش، بس ما يجيليش قلب ان انا اعمل فيها كده. ازاي ده يحصل؟ المهم ان الفيديو ده كان من 2015 متصور في ماليزيا، ولما تم القبض على البنات واخدوا حكم 6 سنين، لكنهم قضوا من الحكم ده 4 سنين بس، بعد ما الدولة كانت اتأكدت ان هم خلاص يعني تابعوا اللي هم عملوه، وان الموضوع ده ما عادش هيتكرر، افرجوا عنهم. ال3 بنات دول اخوات، وكانوا عاملين الفيديو ده يعني مش عشان الشهرة، لا، هما كانوا عاملينه عشان يكسبوا فلوس. هيكسبوا فلوس من تعذيب قطة. في مواقع سادية بتقبل الحاجات دي، بتقبل الفيديوهات اللي من النوع ده، بيدفعوا فيها فلوس كتيرة جدا. لدرجة ان البنات هما كان بيتحقق معاهم، قالوا ان هما اخدوا في الفيديو ده 6000 دولار، مقابل ان هما يبعتوا الفيديو ده ويتم نشره على مواقع التواصل الاجتماعي، وخصوصا مواقع يعني السادية. في مواقع كده معينة بتحب انها تنشر الفيديوهات دي. المواقع دي بيتم نشر فيها الفيديوهات اللي من النوع ده: تعذيب قطط، تعذيب كلاب، تعذيب ارانب، في فيديوهات تعذيب البني ادمين، في تعذيب اطفال، في تعذيب لكبار السن. جميع انواع التعذيب هتلاقيها في المواقع السادية دي. المواقع السادية دي في ناس كتير قوي بتتابعها، ويعني بيدفعوا مبالغ طائلة، مش عايزة اقول ملايين عشان ما بقاش ببالغ، بس هو فعلا بيدفع فيها حاجات من دي، عشان في ناس مرضى نفسيين بيبقوا عايزين يتفرجوا على الحاجات دي. مرضى نفسيين، المرضى النفسيين دول اللي محتاجين يتعالجوا بيتفرجوا على الحاجات دي. يعني حضرتك او حضرتك ايا كان، لو انت شخص مصاب بالهوس ده وتتفرج عليه، يا ريت تروح تتعالج. يا ريت بلاش تطلع عقدك على حيوان اضعف منك، بلاش. يا ريت يا جماعة، لو حد له يعني سلطة على المواقع السادية دي، يا ريت تتقفل. يا ريت عشان المرضى النفسيين دول يشوفوا لهم اي مكان يروحوا يتعالجوا فيه من المرض او الهوس اللي هم فيه ده. انا مش عارفه ازاي يعني البنات دول قلبهم طوعهم ان هم يعملوا المناظر دي. وعلى فكره دي مش اول مره ان هم يعملوا كده، ده عملوها مرات كتير، بس الفيديو ده هو اللي اتنشر على اليوتيوب في 2015، وحقق نسبه مشاهده 62 مليون مشاهده، وكان ترند العالم في الفتره دي. ده 62 مليون مشاهده في يومين. انتوا متخيلين الرقم؟ ده غير زي ما انا قلت ان البنات دول مش اول مرة يعملوا فيديوهات عن القطط، بس ده قطط وكلاب وارانب وعالم تاني. المهم اللي عاد نشر الفيديو اليومين دول هو مش عارفة هو نشره ليه اصلا. هو واحد كده حب ان هو يعني يخلي الموضوع ترند، يخلي الموضوع له ضجة، من باب التعاطف والرحمة والحاجات دي. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو وتنشروا الفيديو، ولو اول مرة تشوفوني تشتركوا في القناة.